السلام عليكم. معكم أم حمزة. اليوم هعمل معاكم حلا أكواب الأوريو. هو من الحلويات الباردة اللي هتجربوها وتعجبكم جدا. عبارة عن طبقات تبان إنها صعبة، بس هي سهلة وبسيطة ومش معقدة. قوامها حلو، مكوناتها بسيطة، الميكس كله على بعضه طعمه تحفة. ويلا بينا نشوف المقادير. 12 حبة بسكوت أوريو، نص كوب شوكولاتة مبشورة، معلقتين كبار زبدة، ربع كوب شوكولاتة بيضة مبشورة، نص كوب كريمة خفق الحلويات، معلقتين كبيرة نشا، كوب حليب، نص كوب مية، معلقة كبيرة سكر. أول طبقة هبدأ بيها هي الطبقة اللي تحت اللي هي البيز نفسه. هشيل من بسكوت الأوريو الطبقة اللي في النص اللي هي طبقة الكريمة. الخطوة دي اختيارية، ممكن تشيلي الكريمة اللي في النص وممكن تسيبيها وتطحني البسكوت بيها، يعني حسب ما تحبي. كده أنا فصلت خلاص البسكوت عن الكريمة وبقى عندي جاهز للطحن. ممكن أحط البسكوت في كبة واطحنه كويس، أو أحطه في كيس واخبط عليه لغاية ما يبقى ناعم. بعدين هسيح الزبدة وأقلبها مع البسكوت. هقلبهم كويس لغاية لما الاقي البسكوت بدأ يلزق في بعضه. هتبقى كده شبه رملة البحر، لما تمسكيها بإيدك هتتشكل معاكي. وهو ده شكل وقوام البسكوت المطلوب. أول حاجة هعملها للطبقة الأولى إني هدوب معلقتين كبيرة من النشا مع نص كوباية من المية عشان أبدأ أعمل الطبقة اللي فوق البسكوت. هدوبهم كويس مع بعض واسيبهم على جنب. في حلة على النار هضيف كوباية من الحليب، وتكون النار هادية يعني ما تكونش عالية، مع السكر، وأقلبهم كويس لغاية لما يدوب السكر. مجرد ما الاقي السكر خلاص داب معايا، يعني قبل ما يغلي الحليب، هضيف الشوكولاتة البيضة. من الأحسن إن الشوكولاتة تكون مبشورة عشان تسيح معاكي أسرع. وخلي النار تكون هادية عشان الحليب من أكتر الحاجات اللي ممكن تتلسع معاكي. ومجرد ما الشوكولاتة تدوب هنزل عليها بخليط النشا والمية، هقلبه قبل ما انزل على الحليب، هقلبه بعدين هنزل عليهم بالحليب وأقلبهم كويس. استمر بالتقليب، مشيلش ايدي ابدا لغاية لما الاقي الخليط عندي بقى تقيل. ومجرد ما الاقي الخليط تقل وبقى شبه المهلبية، هضيف له 4 حبات من الأوريو المكسرين وهطفي عليه النار. ودلوقتي هعمل طبقات جناج الشوكولاتة. هسخن نص كوباية من كريمة الخفق بتاعت الحلويات واضيفها لنص كوباية من الشوكولاتة المبشورة. هخلطهم كويس مع بعض لغاية لما الشوكولاتة تدوب. وممكن برضو تستغني عن كريمة الحلويات وتستخدمي قشطة، تسيحيهم على حمام مائي أو تدخليهم الميكرويف. وكده بعد ما الشوكولاتة دابت ده شكلها. هبدأ دلوقتي أحضر الكوبايات. أنا مستخدمة هنا كوبايات بلاستيك، ممكن تستخدمي إزاز. أول طبقة هتكون البسكوت، هسويها بالقعر كويس. بعدين هضيف الطبقة التانية اللي هي البودنج أو المهلبية، ولازم تبقى جامدة يعني تبقى بردت شوية، ما احطهاش وهي سخنة. وممكن تحطيها هي ودافية، بس لازم تسيبيها تبرد وتعمل قشرة من فوق. أحاول أسويها كويس، وبعدين هضيف الطبقة الأخيرة اللي هي طبقة جناج الشوكولاتة. ولازم لما أضيف جناج الشوكولاتة يكون بارد. ممكن تستخدموا كوبايات إزاز أو علب تلاجة صغيرة ليها غطا، بس من الأحسن إنها تبقى شفافة عشان تبان الطبقات اللي احنا هنعملها.
هندخلها التلاجة من بالليل لتاني يوم أو على الأقل 3 ساعات عشان كل الطبقات تتماسك مع بعض. المقادير دي عملت لي تقريبا 4 كوبايات، يعني حسب حجم الكوباية اللي عندك. هزوق الكوبايات واحط على كل واحدة في النص على طبقة الشوكولاتة واحدة من بسكوتة الأوريو. ممكن تزوقيها بأي حاجة تحبيها وممكن تسيبيها كده، بيبقى برضو طعمها جميل جدا. ممكن برضو تزوقيها قبل ما تدخل التلاجة أو بعد ما تخرجيها. أحلى حاجة تتاكل بعد ما تقعد في التلاجة شوية، هتكون كل حاجة بردت واتمسكت، لذيذة جدا. شوفوا القوام طالع ازاي، كريمي كده ومتماسك، طعمها حلو جدا. طبقة الشوكولاتة اللي فوق مع بسكوت الأوريو لما تدخل كده ونجيب من تحت، كله هيتداخل مع بعضه. جربوها، متأكدة انها هتعجبكم جدا. وبكده وصفة النهاردة بتكون خلصت، يا رب تكون عجبتكم. لأي سؤال أو استفسار راسلوني على وسائل التواصل موجودة بصندوق الوصف. ولو الفيديو عجبكم ياريت تدعموني بلايك وسبسكرايب وفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم كل جديد.